तौबा वो आए और तिलावत कलाम पाक से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر قرآن الفجر كان مشهودا. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر
إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا عسى يبعثك ربك مقاما محمودا عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق وقل جاء الحق وزهق الباطل وقل جاء الحق وزهق إن الباطل كان زهوقا بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ودعك ربك وللآخرة
خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر إذا جاء نصر الله والفتح. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا